مساء الخير عليكم خياتي، واش راكم؟ ça va؟ صحة؟ لاباس؟ راكم كاع ملاح؟ وجيتكم بحكاية تاع اليوم صرات في حكاية تاع اليوم صح صرات حقيقيه. الحكاية هذه صارت حقيقيه. كيما يقول لك الناس العالم ما يضحكش على الناس. وصيكم الضحك، ما تضحكوش على الناس. اللي تصرا فيه حاجة يعني كيما حنا نقولوا ادعوا له بالهدايا، ولا روحي ليها صحيح في دارو، ولا روحي مثلا احكي معاها الوجه لوجه هكذا، بصح باش تبقاي تحكي للناس صرا وصرا وصرا في فلانه وبنت فلانه ومرت فلان وبنت فلان ومرت فلان وبنت فلان، لا لا، هذا تتحاسبوا عليها. بصح كيما دار يدار، كيما تحكي على بنات الناس، يجي نهار يكبروا بناتك ويولوا نسا ويصرا فيك وصرا في هذوك. كاين جيراني، كاين عائله، كاينه وحده بناتها كانوا صغار، كانوا بناتها تاع 6 سنين 7 سنين، كانوا صغيرين بناتها. وحده لا لا، بناتها كبار تاع 18 19 حتى 20 سنه. هذوك بناتها يروحوا يصلوا في الجامع في وقت عندها بزاف. هذه حكاية 20 سنة الفوق، حكاية 20 سنة الفوق. هذه يبان كي يروحوا يصلوا في الجامع هذوك البنات. هذيك عندها ثلاث بنات كبار الجاره الاخرى، وهذيك البنات هذوك صغيرين يروحوا يصلوا في الجامع. كي عارفه في الليل سهره تاع الليل هذيك، يروحوا يصلوا في الجامع. تبغى تحكي الجاره هذيك عندها بناتها صغيرين، ايه وفلانه مش مربيه بناتها، وكيفاش تطلقهم للجامع، وشنو هذه وشنو هذا، وباباهم ويروحوا للجامع، باباهم يولي باباهم شغل يخرج باباهم يدير لهم الطريق باش يجوزوا باش يروحوا للجامع. بصح عليها عيب، ماشي عيب بنتك روحي بناتو للجامع، ماشي عيب روحوا بناتو للجامع. صلوا في الجامع تراويح، ومن بعد راح يتوبوا ربي سبحانه. ومن بعد دار جارهم، دار واحد فميتهم عرس، راحوا ثاني بنات هادو، بنات المرأة دوك الكبار يروحوا يكسروا في الجامع ثاني. راحوا في cortège، راحوا في ال car، جاو دوك صحاب ال cortège داروا car، راحوا ركبوا البنات هادوك ثاني. دارت عليهم حاله، ايه ولا غير ولاو بنات فلانه ولا مغنيات شادين الدربوكه ويطبلوا في ال car ورايحين في cortège قدام الناس. ديك بهديله، فلانه مش مربيه بناتها، فلانه مش دايرين بناتها. حياني الحي يا جماعه، حياني الحي يا جماعه، وكبرنا ولحقنا الوقت هذا. هذيك المخلوقه بناتها ولاو عندها وقيلا خمس بنات ولا ست بنات، وكبروا بناتها ولاو غير les fuseaux، ولاو غير بتلاف الراي. وكي تهضر معاهم من تقول لهم روحوا من يروحوا لها من، ومش حاسبينها كاع وراح يدور. إيه بهاك بناتها وقيلا خمسة ولا في أربعة قاع تقلي زوجتهم قاع تلقوا وقاع جابوا لها دراري، تلقوا قاع جابوا رجعوا معاهم دراري وقاعدين. بس علاش انا لحقنا الوقت اللي انا نهضروا عليه دوكا؟ قال لك ما تضحك على المبلين يبليك ربي. انت لا تضحكي على الناس. هذيك المخلوقه قال بناتها ما داروا والو، بناتها راحوا للجامع ولا راحوا في cortège، ماشي عيب. انا ربي هذه حاجة عادية. وفلانه مش مربيه بناتها، فلانه مش دايره، فلانه مش صنعه. هاي روحي دوكا واش ديروا ربيتي دوكا تشوفي. والله يا خياتي، يا كي يتحاكموا في الدار، يا كي يتحاكموا غير بالمشطه الباليات، كي يتحاكموا في الدار الخيات هذوك، يا كي يتحاكموا غير بالمشطه البالي، يتضاربوا كالرجال. بصح نقول لك حاجه، parce que كما دايرين دير parce que ماشي مليح تحكي على بنات الناس، يكذب عليك، مش مليح. عمرك انا عمري لا نضحك على بنات الناس. عيب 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 تضحك على بنات الناس. انا عمري ما نضحك.